السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد عبد القادر ظهر في الصورة تاني بالنسبة للنادي الأهلي. ليه بقى يا جماعة؟ لأن تريزيجيه ممكن يمشي، حسين الشحات لسه ما جددش، فأنت عايز جناح برضه في الجنب الشمال يكون بديل مع بن شرقي. يعني بن شرقي موجود وتريزيجيه موجود في الناحية دي. طب تريزيجيه جايله عروض من الخليج، أصبح إن أنت المكان ده هيبقى فيه بن شرقي بس، فانت محتاج لعيب زي احمد عبد القادر. طب هل يتم التعاقد معاه؟ لسه مفيش كلام اكيد. الاهلي بيشوف ايه دماغه وبيشوف هو ناوي على ايه. هيكمل في الخليج، كان بيلعب في العراق، لما راح العراق الموسم اللي خلص، هيدور على عروض في الخليج ولا هيجي مصر ويفاضل بين العروض اللي بتتقدم له في مصر؟ بيراميدز دخل في الصورة وعايز ياخد اللعيب، لكن اللعيب لسه ما ابداش موافقة ولا قال اي حاجة بالنسبة لبيراميدز. كل ما في الامر النادي الاهلي بيشوف يعني بالبلدي كده ميته ايه، انت معانا والدنيا تمشي ونظبط لك عقد كويس ولا لا. برضه احمد عبد القادر من المواهب الكويسه وقماشته حلوه قوي، تمام، والراجل ده من الاهلي. برضه يعني دوروا على اللعيب اللي من الاهلي ده احسن والله، لما بيلعب معاك وبيكمل معاك عنده روح الاهلي، عنده حماس الاهلي، وهو كلاعب مهاري جدا ولعيب حلو، بس عايز مدرب يوظفه صح. نتمنى نشوف في الاهلي تاني، ونتمنى النادي الاهلي فعلا يعتمد على ابنائه. ما تطفش ابنائك وتيجي في الاخر تقول انا هتعاقد مع ده كان من الناشئين عندي. طب ما هو كان عندك يا عم، ما شفتوش ليه بعينك تمام وتعاقدت معاه او عملت له عقد؟ احمد عبد القادر ابن الاهلي، هو اولى ان يجي الاهلي، اولى من اي حد تاني. ما تجيبليش لعيب تاني تجربه ويا صابت يا خابت. ما انت اللعيب ده انت عارفه وكان بيلعب عندك اصلا، ولما كان بياخد فرصه كان بينزل يتالق، وتالق في كاس العالم للانديه وعمل مطوشه جميله جدا مع الاهلي. انا كاهلاوي بتمنى ان هم